بتقول ايه يا شندويلي؟ بتقول ايه؟ يعني ايه انام طور؟ طور يا جدع. واصحى ايه؟ حامل في تعابين؟ تعابين يا شندويلي؟ راجل الطور ده شندويلي راجل بيحب الحب، مرهف المشاعر. انما حامل التعابين ده هيبقى بارع في ايه يعني؟ بيحب اللي يرقد على البيض مثلا؟ تعبان ملتاوي يعني بيلعب بديله طول النهار؟ مفقوس. شوف هنا بقى قالت لك الدكتوره منى رضاميس ايه؟ شوف قالت لك ايه: يكره رجل الثور ان ألاعيب المرأة في الوصول الى قلبه. الله، شوف لانما دلوقتي انا بقيت حامل في تعابين، ده هيتلعب فيا يا شندويلي، هيتلعب فيا. شوف بقى شندويلي، الدكتوره منى رضاميس قالت لك ايه: معروف في رجل الثور بقوته. لا يا جدع، قوته في الحاجات اللي هي فتح مخك يا شندويلي، افهم منك مالك. انما بقى الحامل في التعابين ده يا عيني عنده الطلق، مش قادر يعمل حاجه، مفيش باور، مفيش صحه. انا هضيع يا شندويلي، بضيع. رجل الثور ده بيحب الرومانسيه الهاديه، السوفت. انما بتاع التعبين ده هيعمل ايه؟ هيلدغ ويجري يا جدعان. لا مش مصدق. انا مش عايز ابقى تعبين، ده مش عايز ابقى حامل في تعبين. انا كده حلو، انا راجل طور هبقى حامل في تعبين، يعني مش تعبان، حامل في تعبين. شوف الحته دي يا شندويلي، بتقول لك ايه: يهتم رجل الثور بحبيبته. انما الحامل في التعبين ده عايز حد يهتم بامه، ده حامل، ده عنده الطلق يا اخي. طب بذمتك ودينك يا شندويلي، بذمتك ودينك، الست بتقول لك ايه: لا يحب رجل الثور ان ألاعيب المرأة الوصول الى قلبه. انما الحامل في التعابين ده بحب الست. هتلعبني ازاي؟ بتلعبني بزمارة يا شندويلي؟ هتلعبني بزمارة؟ برج الثور والثعلب والعقرب والسلعوة والبطريق، وحامل في التعابين، وحاجة آخر بؤس. واحد صحي من النوم لا بيه ولا عليه، وإذا قرر فجأة إنه هيتبع نظرية البطليموس اللي هو من القرن الثاني قبل الميلاد، اللي قالك إن فيه برج 13 خزعبلات. بتقول لك واحدة مثلا تصحى الصبح تقول لك إيه: برج العقرب يستطيع أن يلدغ الأشخاص لدغة فظيعة. يستطيع برج الثور أن يتحول إلى بطريقا في لمح البصر. عادي، ممكن أي طور يتحول لأي بطريق عادي، يعني دي حاجات كومن ماشية على كل الناس. لكن إن هو واحدة تقول لك إيه: يتميز برج الثور بأنه كريم جدا وخلوق جدا ورومانسي جدا. طب دلوقتي ما بقيتش طور أهو، بقيت حامل في تعابين. يمشي عليا بقى إيه بقى؟ إني مثلا مؤخرتي سمينة شوية، مثلا عندي التهاب في الغضروف مختلف عن بقية الناس، عرق النسا مثلا، ما فيش. أرجوكوا بطلوا خزعبلات.